مرحبا وكيف الحال؟ إيش لو حكيت لك إنه كل معلوماتك فيما يتعلق في وجبة الإفطار وأهميتها كانت غلط؟ وإيش لو حكيت لك إنه أسوأ إشي بتعمله في يومك هو استخدامك للسناكات بين الوجبات؟ وإيش لو حكيت لك إنه أسوأ إشي بدل على وجود مرض أو مشاكل في صحتك إنه أنت ما بتقدر تستغني عن 3 وجبات في اليوم؟ وإيش لو حكيت لك إنه الرياضة ليست الأساس في نزول الوزن، وإنما هي مكمل، لكن الأساس في تقليل عدد وجبات الطعام واستخدام طعام بدعم نزولك بالوزن؟ وإيش لو حكيت لك إنه أحسن إشي لصحتك والضمان لنزول وزنك وتخلصك من مقاومة الأنسولين هو الصيام؟ عشان هيك بدنا نحكي اليوم في كل ما يتعلق في الصيام المتقطع من ألف إلى الياء. أكيد رافقونا بعد الفاصل وراجعين. مرحبتين ويا هلا. خلينا نتفق في بداية حلقتنا لليوم إنه كل النظام الغذائي اللي إحنا عمالنا بنستخدمه من تناول 3 وجبات و3 سناكات هو عبارة عن تجربة فاشلة أثبتت فشلها، والدليل هو انتشار السمنة والأمراض المزمنة اللي ما إلها علاجات طبية حول العالم، مثل أمراض السكري وارتفاع ضغط الدم ولائحة طول من الأمراض اللي سببها الأساسي هو إسراف الإنسان في تناول طعامه. وخلينا نتفق إنه استمرارك في تناول الطعام في حميات الالتهام اللي بتعطيك تناول طعام كل 3 ساعات ما بتعطي مجال لأي عضو من أعضاء جسمك بأنه يرتاح ويصلح المشاكل الموجودة فيه من كتر تناولك لهذه الأطعمة. فأنت ما بتعطي مجال للأمعاء بأنها تعيد تنظيم الغشاء تبعها، ولا بتعطي المجال للمعدة بتعيد امتصاص أحماضها وإعادة إفرازهم بطريقة جيدة، ولا حتى بترحم البنكرياس اللي بيفرز ما يفرز من بنكرياس بإسراف حتى يقاوم ما بيرتفع من السكر عندك في الدم. مش بس هيك، الارتفاع والانخفاض المستمر في قراءات السكر عندك في الدم بتضغط حتى على الدماغ المسؤول عن كل شيء في جسمك بسبب ارتفاع وانهبوط السكر اللي بيغطيه وبيعطيه طاقته يوميا من الطعام. عشان هيك اليوم بدنا نتناقش عن أهم إشي لازم تعمله حاليا وتبلش فيه من اليوم، اللي هو موضوع الصيام المتقطع. فالصيام المتقطع هو أفضل إشي ممكن تعمله لصحتك وعافيتك ترحم فيه كل أعضاء جسمك. خلينا نحكي عن الصيام المتقطع وكل ما يتعلق فيه من الألف إلى الياء في بداية حلقتنا اليوم. أكيد لا تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس، وما تكون بخيل بأنك ما تشارك المحتوى على أكبر عدد ممكن من الناس، فزكاة العلم نشره. واعمل لايك وجيب فنجان القهوة وخلينا نبلش بالتفاصيل. يعد الصيام المتقطع عبارة عن عادة غذائية، وهو نمط حياة يؤثر على كل جوانب حياتك، فهو يؤثر على الفترات والأوقات وتكرارات تناول الطعام. في هذا النظام لا يعتبر هذا نظام حمية، وإنما هو نظام حياة، فبالتالي ما بيأثر على نوع أكلك اللي أنت متعود تاكله. ممكن تاكل أي أكل أنت متعود عليه، عالي الدهون، قليل الدهون، كارنيفور، نباتي، إيش ما يكون، لكن أنت بتحدد الأوقات اللي بتاكل فيها طعامك. بهذه الطريقة جسمك عماله بقلل السعرات اللي بتتناولها، بصير فترات صيام أطول بتعطي الجسم فرصة يصلح صحته، فبتحسن أكيد. في الصيام المتقطع مبني على 3 أساسيات رئيسية. المبدأ الأول اختيار عدد الوجبات اللي بدك تاكلها في اليوم. المبدأ الثاني إنك تختار الوقت اللي بدك تتناول فيه طعامك باليوم وتعطيه مدة زمنية ثابتة، هذه المدة ما بتستهلك الطعام خارجها. المبدأ الثالث إنه ممنوع إنك تتناول سناكات وأي وجبات خفيفة بين الوجبات المختلفة خارج أوقات تناول الطعام. فلبس بتبدأ صيامك كأنك صايم صيام إسلامي. طبعا احنا في العالم العربي والإسلامي رواد في موضوع الصيام بشكل عام والصيام المتقطع بشكل خاص. فاحنا يعني بنصوم الصيام الإسلامي اللي هو بنصوم رمضان شهر كامل من السنة، بنصوم اثنين وخميس، بنصوم في الأيام المختلفة اللي متعودين عليها. فصيامنا المستمر بيأهلنا لدخول الصيام المتقطع بسهولة. على سبيل المثال يعتبر الصيام الإسلامي اللي بنصومه رمضان هو من الصيام المتقطع. فأنت عدد الوجبات هو عبارة عن وجبتين، إفطار وسحور. مدة تناول الطعام هي وقت الغروب لعند وقت الفجر اللي هو قبل الفجر وقت السحور، بينما فترات الصيام هي من الشروق للغروب ومن نهاية وجبة الإفطار إلى بداية وجبة السحور. فهذا بكل بساطة هو مبدأ الصيام المتقطع.
وخلينا عن طاير نجاوب ليش الإنسان بنحف لما يعمل صيام متقطع. طبعا لما أنت بتعمل صيام متقطع بقل كمية الأنسولين اللي بيتم إفرازه في جسمك باليوم، فكمية الوجبات اللي بتاخدها بنعكس عليها كمية الأنسولين اللي حيفرزه. كل ما بتاخد أي وجبة الأنسولين بيزيد، وهو هرمون لزيادة الوزن. الشغلة الثانية إنه كمية السعرات اللي أنت بتستهلكها في يومك بتقل، فمن الأبحاث بينت إنه اللي بيعملوا صيام متقطع بتقل كمية السعرات اللي بياخدوها بين 20 40%. الشغلة الثالثة، لما أنت بتعمل صيام متقطع بتزيد كمية الأكل في الوجبة الواحدة، وكل ما زادت كمية الطعام في الوجبة زادت كمية الطاقة اللي بيلزمها جسمك حتى يعمل على استهلاكها وحرقها، بنسميها الثيرميك إفكت. ولما تبدأ بممارسة الصيام المتقطع بتحصل العديد من الفوائد. فأولها ببلش عندك هرمون الأنسولين أو هرموناتك بالعادة تتنظم، فهرمون الأنسولين بنزل، وهرمون اللي هو هرمون الشباب هرمون النمو بيزداد ليوصل 5 أضعاف هرموناتك العادية. إضافة إنه أنت بتعطي المجال لخلاياك المختلفة في إعادة ترتيب أولوياتها، تنظيف نفسها ومعالجة المشاكل داخلها، وبتسمح لهذه الخلايا بإخراج السموم من داخلها. الفائدة الثانية بتحصلها أكيد بما يتعلق بالوزن، فبيساعدك الصيام المتقطع على خسارة كمية كبيرة من الدهون، وخصوصا في منطقة الوسط المرتبطة بمقاومة الأنسولين. وهذا بكل بساطة لأنه جسمك بيزداد عملية الأيض فيه من 3.5 ل 14%، مرتبطة بانخفاض قيمة الهرمون الأنسولين، زيادة هرمون النمو، وبالإضافة للتكيف اللي بيصير في جسمك لما أنت بتعمل هذا الحمية. الشغلة الثالثة اللي هي بتقل عندك مقاومة الأنسولين والسكري واحتمالية الإصابة بالسكري أساساً. في أحد الدراسات على مجموعة من الناس خلوهم يمارسوا الصيام المتقطع، وجدوا أنه قراءات السكري عندهم نزلت 5%، بينما قراءات الأنسولين الصايم نزلت بين 20 30%، وهذا الأهم. بالإضافة إلى حماية أنسجة وخلايا الجسم المختلفة من الإجهاد والسترس، بخصوصاً الأكسيداتيف سترس والتلف، وذلك من خلال تقليل حتى الالتهابات في الجسم بشكل عام. بالإضافة لأنه تحسينه للدورة الدموية وجهاز الدوران وصحة القلب والجهاز الدوري بشكل عام، فهو بقلل الالتهابات ممثلة بالسيري أكتيف بروتين، بقلل الدهون الثلاثية، بقلل ضغط الدم، وحتى أنه بقلل الكوليسترول. بما يتعلق بالدماغ فهو بحسن وظائف الدماغ، فبتصير تركيزك أعلى، بيحمي خلايا الدماغ لأنه أقل كمية السكر والسويلنج اللي بيصير والامتلاء بالماء داخل الدماغ نفسه. إضافة أنه الصيام بيحفز إعادة بناء الخلايا العصبية ممثلة بالعصبونات الدماغية. إضافة إلى ذلك أنه بيرفع عملية المناعة، فجهازك المناعي بيصير قوي جدا، بسبب أنه في عنده قدرة يصرف طاقة على جهاز المناعة بدل ما كانت كل هاي الطاقة تضيع على عمليات الهضم. فبيوجدوا أنه عملية الصيام المتقطع بتحمي الشخص وبتقيه بمشيئة الله من إصابة بالسرطانات المختلفة. ومن أهم الفوائد اللي ممكن تحصلها لما تعمل الصيام المتقطع هي ظاهرة الإيثوفاجي. وبدخل عادة الجسم في هذه الظاهرة، أي الالتهام الذاتي للخلايا، بعد صيام من 13 ل 16 ساعة متواصل. بعد الصيام الساعة 16 بدخل الجسم في حالة بتقوم الخلايا فيه بالقضاء على العضيات الموجودة داخلها اللي ما عمالها بتقوم بوظائفها كما يجب، يعني أعضاء عضيات مريضة، من خلال الالتهام الذاتي للخلايا وقتلها والقضاء عليها. والخلايا اللي ما بتقدر تعمل بهذه العملية لكمية التلف داخلها بتعمل بشيء يسموه الأبوبتوسيس أو الانتحار المبرمج للخلية، وبتم تخليق عضيات أو خلايا جديدة ما عندها هاي المشاكل، وبالتالي جسمك ببدل الخلايا المريضة بخلايا جديدة. وهذا هي أهم أسباب والطرق لعلاج مرض السكري النوع الثاني، لأنه الخلايا المريضة اللي فيها مقاومة الأنسولين بتم استبدالها بخلايا جديدة خالية من مقاومة الأنسولين. من أهم المزايا اللي بيعمل لك إياها الصيام المتقطع هو مساعدتك في الدخول في الرجيم الكيتوني. فعند التزامك بالحميات قليلة النشويات والرجيم الكيتوني وممارسة الصيام المتقطع بيسرع هذه الحالة، أو الصيام بيسرع من دخولك في حالة الكيتوسيس اللي بينتج عنها أجسام بنسميها الأجسام الكيتونية. هذه الأجسام بتحفز إفراز مواد داخل الخلايا بنسميها Brain Derived Neurotrophic Factor BDNF، وهذه بتعمل مباشرة على زيادة كمية النمو للخلايا العصبية، الإشي اللي بيحسن مزاجك، بيحمي لك خلايا الدماغ وبيحسن تركيزك.
وحتى تستطيع تتقن الصيام المتقطع رح نتحدث عن 6 أنواع أساسية من الأنواع الكثيرة للصيام المتقطع. حنحكي شو هي، كيف تعملها، وإيش عدد ساعات الصيام وساعات تناول الطعام فيها. حنبلش بأول نوع من أنواع الصيام المتقطع، وهو أبسط أنواع الصيام المتقطع وبكون للمبتدئين، وهو صيام 12-12، أي بتصوم 12 ساعة وبتتناول الطعام 12 ساعة. أثناء صيامك 12 ساعة بيكون النوم من ضمن هذه الساعات، ف8 ساعات من أثناء صيامك بتكون وانت نايم، فبتكون آخر طعام إلك بتاخده الساعة 9 وبتكسر صيامك الساعة 9 في اليوم الثاني. بينما تناول الطعام بيكون عندك من الساعة 9 صباحا إلى نهاية الساعة 9 مساء. بكون عندك في هذا النوع من الصيام عادة 8 ساعات من الصيام بين الوجبات، فبكون عندك 3 وجبات. الوجبة الأولى هي وجبة الإفطار اللي بتكون على الساعة 9 صباحا، الوجبة الثانية وجبة الغداء بتكون على الساعة 1 عصرا أو ظهرا، ووجبة العشاء بتكون الساعة 6 أو 7 مساء وبتمتد للساعة 9. طبعا أكيد بكل وجبة ممكن تكون ساعتين، ما في سناكات بين الوجبات. النوع الثاني من الصيام وهو صيام 8-16. في هذا النوع من الصيام انت بتدخل فيه بالإسوفجي، لانه ساعات الصيام صارت توصل لاكثر من 13 ساعة، وبتدخل في الإسوفجي لمدة 3 ساعات تقريبا. بتبلش صيامك من الساعة 9 مساء وبتكسر صيامك في الساعة 1 ظهرا من اليوم الثاني. فبكون عندك غدا وعشاء، بكون وتر تناولك للطعام بين 1 ظهرا للساعة 9 مساء. وجبتك الأولى اللي هي الغداء بتكون على الساعة 1، ووجبة العشاء بتكون على الساعة 7، ومسموح لك تاكل لعند الساعة 9. طبعا أكيد ما في سناكات بين الوجبات. النوع الثالث من الصيام بنزيد فترة الصيام فيه ليوصل ل 18 ساعة، وبنقلص فترة تناول الطعام ل6 ساعات فقط. فببلش صيامك من الساعة 9 مساء وبتنهي صيامك في اليوم الثاني عصرا في الساعة 3 عصرا. ففترة الأكل هي متاحة لك من الساعة 6 إلى الساعة 9. هذه الفترة رح تاخذ فيها وجبتين أو وجبة وسناك. فسناكك ممكن تكون الساعة 3 مساء ووجبتك الرئيسية الساعة 7 مساء، أو العكس، ممكن وجبتك الرئيسية الساعة 3 والسناك تكون الساعة 7. أكيد ما في سناكات بين الوجبة والسناك. وبكون هذا النوع من الصيام أفضل أنواع الصيام للسيدات، مش طويل كتير، وخصوصا إذا السيدة عندها تساقط في الشعر. نقطة على الهامش: يمنع أثناء الصيام المتقطع تناول السناكات، وذلك حتى تقدر تدخل أنت في عملية الإسوفاجي وتزداد حرق الدهون إلك، فما بدك أي مصدر من السعرات يوقف عملية الحرق. في هذا يمنع تناول الزيوت والدهون أثناء الصيام، لكن يسمح ببعض المشروبات الساخنة اللي ما بتحتوي على السعرات أو السكر. مسموح الشاي، مسموح القهوة، مسموح الليمون، وحتى مرق العظم أثناء الصيام المتقطع. أما النوع الرابع من الصيام فهو صيام 24. في هذا النوع من الصيام أنت بتصوم 20 ساعة وبتفطر 4 ساعات فقط. صيامك ببلش من الساعة 9 مساء وبتقطع صيامك في اليوم التالي الساعة 5 عصرا. هذا الصيام بده تعويد، مش صعب لكن بده التزام، سهل جدا وبناسب الأشخاص مديرين الأعمال، الناس اللي ما عندهم وقت للتعب وبدهم تركيز عالي وما عنده وقت كتير ياكل، فهو بيحصر أكله في فترات فقط اللي هي ال4 ساعات بس يخلص دوامه، اللي هي تقريبا من 5 للساعة 9 مساء. عادة في هذا النوع من الصيام بيكون الشخص يعني دخل في الوجبة الواحدة في اليوم، فغالبا اللي استنى 20 ساعة ما يكون قادر ياخذ وجبة تانية خلال ال4 ساعات ويندو اللي هو حياكل فيه. وهذا النوع من الصيام عادة هو خياري الشخصي، أنا بحب أخذ 24 نوع صيامي. النوع الخامس من الصيام المتقطع هو الون ميل أدي، الأوماد، وجبة واحدة في اليوم. في هذا الرجيم انت بتاخذ وجبة واحدة في اليوم، ساعتها مش محددة بالوقت اللي بيتناسب معك انت، حتكون ساعة واحدة فترة تناولك للطعام، فبكون صيامك 23 ساعة مقابل ساعة واحدة للإفطار. ممتاز جدا هذا النوع من النظام في الصيام المتقطع للأشخاص اللي ما بيحسبوا وما عندهم قدرة للسيطرة على كمية أكلهم، لأنه صعب جدا تتجاوز سعراتك وصعب جدا ترفع نشوياتك. وفي حالة انه انت اصلا ما كنت كيتو، لانه فترة اكلك قصيرة جدا، غالبا تدخل باللو كارب حتى بدون ما تحسب. اما النوع السادس والاخير فهو صيام الالترنت داي فاستنج، صيام يوم وبعد يوم، زي صيام النبي داود عليه الصلاة والسلام، كان يصوم يوما
ويفطر يوما. في هذا الصيام نقدر نقسمه لقسمين: صيام ال 36 ساعة وصيام ال 48 ساعة. في صيام ال 36 ساعة أنت بتصوم اليوم صيام تام، بتكون سعراتك اللي بتاخدها تقريبا صفر، واليوم الثاني بتاخد وجبتين، أحدهما الإفطار والثانية وجبة العشاء. بس تاخد وجبة العشاء وتخلص بتبلش صيام 36 ساعة تانية، فإنك تعمل صيام تام، اليوم اللي بعده بتعمل إفطار وعشاء. هيك بتكون أنت صمت يوم 36 ساعة ويوم أخذت وجبتين. طبعا النوع الثاني من الصيام بكون أطول، صيامه بكون عبارة عن صيام ال 48 ساعة. صيام ال 48 ساعة بيشبه كثير صيام ال 24 ساعة، اللهم إنه تنسى منهم وجبة. فأنت اليوم بتصوم صيام تام، بكرة بتصحى وبتكمل عادي كأنك ماكل عشاك، بس أنت ما أكلت، وبتتعشى باليوم الذي يلي، فبكون صيامك ليومين متتاليين. هذا الصيام ممتاز جدا لكسر الميزان، ممتاز لرفع المناعة، لكنه أكيد في فقدان بسيط في العضلات، فلا يفضل أنك تعمله باستمرار إلا إذا كنت أنت عندك وزن عالي جدا وبدك تسرع وتقصر المدة اللي بدك توصل فيها لوزنك المثالي. بدك تكون حريص لما بتلجأ لهذا النوع من الصيام، إذا كان عندك وزنك عالي جدا ما لازم تكسر الكيتو وتستمر لفترة أطول فترة ممكنة بدون كسر الكيتو، حتى تحافظ على أقل كمية لفقدان الكتلة العضلية. أما اللي بدخل وبيطلع كتير فهذا الصيام بيساعد في خسارة الكتلة العضلية. معلومة على الهامش: هل أستطيع تناول زيت الزيتون، زيت جوز الهند، الزبدة وحتى كريمة الخفق أثناء الصيام المتقطع؟ الجواب بيعتمد على الغاية من التزامك بالصيام المتقطع. إذا كنت من الأشخاص في البند الأول اللي هم بدهم ينزلوا بالوزن ويقللوا مقاومة الإنسولين حتى يوصلوا للنتائج المرجوة بنزول الوزن والعلاج والتعافي من السكري، فأكيد هذا المشروبات أو السعرات اللي عم تاخدها بتوقف الإسوفاجي وبتوقف الصيام المتقطع من ناحية علاجية. فأكيد لازم أنت ما تاخد هاي المنتجات بتوقف لك الصيام المتقطع وبتصعب عليك نزولك بالوزن، لأنه أنت بتوقف حرق الدهون من داخلك. أما أنت إذا كنت من الجهة الثانية اللي بيلتزموا بالرجيم الكيتوني لأهداف صحية، ممكن لعلاج السكري، لكن ما عنده قدرة يخسر وزن، فضروري يدخل زيت الزيتون حتى يرفع السعرات، أو زيت جوز الهند حتى يرفع السعرات. والأشخاص اللي بيعاملوه في بدايتهم في أثناء بداية الدخول بالكيتو ممكن يساعدهم بأثناء الصيام حتى يقدر يتعود على الحمية أكثر. فالجواب بيعتمد على وين أنت وإيش بدك من الحمية اللي بدك تعملها ومن صيامك المتقطع. وأخيرا حتى ألخص لك الموضوع: الصيام المتقطع هو نظام حياة، نظام بتعود فيه حالك على الالتزام بتناول طعام قليل أقل من المعتاد، نظام بيتميز بالزهد، بيقلل مقاومة الإنسولين، بيساعدك تنظم السكر عندك، وبينزل لك وزنك، وبيحسن صورتك قدام نفسك قبل ما يحسنها قدام الآخرين. في الصيام المتقطع سهل جدا ممارسته، فهو الأصل اللي لازم نكون إحنا عليه: بتبلش ب3 وجبات في اليوم بدون سناكات، تنتقل لوجبتين بدون سناكات، بالأخير توصل لمرحلة الوجبة الواحدة في اليوم أكيد بدون سناكات. وبنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وبتقدر تنضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارة كيتو اند فاستنج مينت. وبشوفك إن شاء الله في الحلقات الجاي. صحيح، تقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات. بشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة، بالتوفيق.